ونمروا نشوفوا l'interprétation à droite et l'interprétation à gauche. Si f est une fonction dérivable à droite de a, alors son graphe admet une demi-tangente à droite de a. يعني إلا كانت لا فونكسيون f dérivable à droite، أنا لقيتها قابلة للاشتقاق على اليمين في a، هذاك يعني بأن c de f راه تيقبل اون دومي طونجونت، نصف مماس. بما انني خدام غير على اليمين ما غاديش يكون عندي اون طونجونت، ما يكون عندي اون دومي طونجونت، نصف مماس. ديكواسيون y égale f بريم droite دو a فاكتور x moins a plus f de a. وكتلاحظوا بلي نفس العلاقة غير هنايا كنكتب لو نومبر ديريفي à droite. بنفس الطريقة غادي نشوفوا si f est une fonction dérivable à gauche de a, alors son graphe admet une demi-tangente à gauche de a. يعني أنا لقيت لا فونكسيون قابلة للاشتقاق على اليسار في a، هذاك يعني بأن c de f admet une demi-tangente، نصف مماس في النقطة a. والإكواسيون ديالو اللي غتكون بهذا الشكل y égale f بريم gauche de a فاكتور x moins a plus f de a. كيبان لي هادشي في المتناول، نتمنى تكونوا فهمتوه. دابا غادي نمروا نشوفوا دي زيكزيرسيس، ونمروا نشوفوا l'exercice étudier la dérivabilité de la fonction f au point x0 puis donner une interprétation géométrique du résultat obtenu dans chacun des cas suivants. غادي نخدم معكم لو كا نيميرو 1 اي لو كا نيميرو 8، متفقين؟ وانتوما غادي تكلفوا بالبقيه. يلا شنو غادي نديرو؟ ملي كنشوف عندي بحال هاد السؤال مباشره خصني نحسب لا ليميت quand x tend vers 1. نكتبو la relation f de x moins f de 1 sur x moins 1. يلا نغمبلاسيو ونشوفو شنو نلقاو. la limite quand x tend vers 1، لاحظ معايا نديرو 3x كاري بلس x moins 2. بالنسبة ل f de 1 اجي نحسبوها. شنو هي f de 1؟ هي 3 fois 1 carré c'est 3 plus 1 moins 2 4 moins 2 c'est 2. يعني هذه كاملة راه هي f de x الموان ديال الغولاسيون والاف دو 1 اللي هي 2. يعني شنو ندير؟ هذه هي الموان ديال الغولاسيون كيف قلت لكم، وتكون هنا 2 sur x moins 1. نكملو. la limite quand x tend vers 1 de 3x carré plus x moins 4 moins 2 c'est moins 4 sur x moins 1. دابا الا درت لو رومبلاسمون ديريكت شحال تعطينا؟ 3 plus 1 4 4 moins 4 sur 0 ونلقى 0 sur 0 forme indéterminée. يعني ما خداماش. شنو خصني ندير؟ لا فاكتوريزاسيون بالاكس موان 1. وشنو هي الان دي في هاد الحاله اللي هي 1. باش نقوم بلا فاكتوريزاسيون بالامكان ندير يا اما دلتا، هذه سيت اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري بامكاني نديرها لا فاكتوريزاسيون، ولكن انا سيميو غادي نخدم بلا ديفيزيون اكليديان. متفقين؟ سور اكس موان زان. هنا غنديرو 3 اللي تعطينا موان 3 كاري بلس 3 هادشي ديجا كنا شفناه يعني ما نعاودش نشرحو بالتفصيل. بلس 4 موان 4. يعني انا ندير بلس 4 تجينا هي موان 4 بلس 4 0. هادشي كامل درت باش نعرف لا فاكتوريزاسيون ديال لو نيميراتور هي، لاحظ معايا شنو نكتب، هي x moins 1 فاكتور دو 3x بلس 4 sur x moins 1. غادي نسامبليفي بال x moins 1. شنو تبقى؟ لا ليميت quand x tend vers 1 de 3x plus 4. دابا بالامكان ندير لو رومبلاسمون ديريكت. 3 fois 1 c'est 3 plus 4 7. 7 c'est un nombre réel. يعني une fois لقى لا ليميت في الاخير عطاتنا ان نومبر غيال. شنو نقول؟ اف اي ديريفابل اون اكس 0 ايكال 1. واش متفقين؟ الا كنت لقيتها لانفيني هنايا بلس لانفيني ولا موان لانفيني شنو نقول؟ اف ني با ديريفابل اون اكس 0 ايكال 1.
d'abord l'interprétation géométrique. L'interprétation géométrique, je vais dire faire. Puisque f est dérivable en x0 égale à 1, alors C de f admet une tangente en on se met le point A de coordonnées انا خدام في الان يعني نكتب 1 والاف دو 1 شحال لقينا اف دو 1 سي الاف دو 1 لقينا هي 2 دو كوردوني 1 2 لان كندير هنايا الاكس 0 وهنا اف دو اكس 0 صافي يعني فين عندي طونجونت في هاد البوين هاد ديكواسيون شنو قلنا كنديرو اف بريم دو 1 فاكتور دو اكس موان 1 بلس اف دو 1 شنو هي الاف بريم دو 1 سي لو نومبر ديريفي يعني هاد النتيجه اللي لقيتها ملي درت ليتود دو ديريفابيليتي لا تعطينا 7 فاكتور اكس موان 1 بلس اف دو 1 الاف دو 1 اللي هي 2 شحال 7 اكس موان 7 بلس 2 باي كنديفلوبي لا تعطينا في الاخير 7 اكس موان 5 وهذه هي l'équation de la tangente. نمرو لا كيسيون 8 قلنا اول حاجه هي ليتود دو ديريفابيليتي يعني كيفاش غادي نيتوديي لا ديريفابيليتي غنحسبو لا ليميت كون اكس طون فيغ شنو هو لو نومبر اللي عطينا هنا سي 4 اف دو اكس موان اف دو 4 سور اكس موان 4 ونشوف شحال تعطينا سي لا ليميت كون اكس طون فيغ 4 الاف دو اكس شنو هي عندنا في هاد الحاله اللي هي غاسين دو اكس سور اكس موان 2 موان اف دو 4 اجي نحسبو اف دو 4 ونشوفو شحال تعطينا الاف دو 4 هي غاسين دو 4 سور 4 موان 2 غاسين دو 4 اللي هي 2 4 موان 2 سي 2 2 سور 2 سي 1 موان 1 سور اكس موان 4 غادي نكمل لا ليميت كون اكس طون فيغ 4 دابا الا درت لو رومبلاسمون ديريكت غادي نلقى 0 سور 0 فورم انديتيرميني يعني خصني نفكر في لا فاكتوريزاسيون ب اكس موان 4 الفوق والتحت لتحت هي كاينه الاكس موان 4 ولكن الفوق ما عنديش لا فاكتوريزاسيون بالاكس موان 4 يعني شنو ندير اول حاجه انا كنشوف خصني ندير لو دينوميناتور كومان اللي هو اكس موان 2 وتكون الفوق شحال اللي هي غاسين دو اكس موان ندير هنايا اكس موان 2 هكذا واش متفقين سور اكس موان 4 لا تعطينا لا ليميت كون اكس طون فيغ 4 غاسين دو اكس موان فاكتور دو اكس موان 2 سور اكس موان 2 فاكتور دو اكس موان 4 عرفتوني شنو درت هنا a sur b لو تو سور c اللي هي a sur b فوا c واش متفقين انا كيف كتشوفوا معايا عندي لا غاسين خصني نحيدو عليا باش نحيدو غادي نديرو لو كونجوغي لو كونجوغي دو a موان b سي a بلس b يعني غاسين دو x موان x موان 2 لو كونجوغي اللي يكون هو غاسين دو x بلس x موان 2 متفقين ملي درنا لو كونجوغي غادي تعطينا ايدونتيتي روماركابل a موان b فاكتور دو a بلس b اللي تولي لي a كاري سيتادير x موان ندير x موان 2 لو تو او كاري sur غادي نديفلوبي لو نيميراتور اللي تعطينا x موان ندير فاكتور x كاري موان 4x بلس 4 sur غادي نديفلوبي اللي تعطينا موان x كاري ياك هاهي لا ملي ندخل الموان تعطينا موان x كاري الموان مع الموان هي بلس 4x بلس 4x بلس x هي بلس 5x الموان مع الكات تعطينا موان 4 sur x موان 2 فاكتور x موان 4 هادشي ديجا كنا شفناه في الدرس السابق كالكول دي ليميت يعني التلاميذ اللي باقيين ما شافوش خصهم بالضروري ما يشوفوا هاد لو كول حيت ما يمكنلكش نتايا مباشره وتعرف فوقاش دير الفاكتوريزاسيون فوقاش دير لا ديفيزيون اوكليديان
يعني هادشي كامل حنا شفناه من قبل. لا ليميت quand x tend vers 4, la factorisation de moins x carré plus 5x moins 4 lié à x moins 4 facteur de moins x plus 1 sur x moins 2 facteur x moins 4 facteur de racine de x plus racine plus x moins 2. لا تعطينا بإمكاني نسامبليفي بالإكس موان 4 لا تبقى في الأخير لا ليميت كون إكس طون فيغ 4 موان إكس بلس 1 سور إكس موان 2 فاكتور راسين دو إكس بلس إكس موان 2. دابا غادي نحسبو بكل بساطة غادي نغومبلاسي بالكات اللي تعطينا موان 4 بلس 1 موان 3 الفوق. هنايا 4 موان 2 سي 2 racine de 4 اللي هي 2 racine de 4 اللي هي 2 وهنا تعطينا plus 4 moins 2 c'est 2 2 plus 2 c'est 4 4 fois 2 c'est 8 يعني moins 3 sur 8 d'où f est dérivable en x0 égale à 4 puisque f est dérivable en 4, alors C de f admet une tangente en 4 et f de 4 d'équation. L'équation dialogue n'a قبل f' de 4 facteur de x moins 4 plus f de 4. Le f' de 4 هي moins 3 sur 8 facteur de x moins 4 plus f de 4. f de 4 لقيناها من قبل اللي هي 1 plus 1. غادي نديفلوبي اللي تعطينا moins 3 sur 8x الموان مع الموان سي plus 3 sur 2. لأنني هنايا الويت ليا 4 فوا 2 تمشي 4 مع 4 لا تبقى ليا غير 2 لتحت اي 3 سور 2 حيت الموان مع الموان سي بلوس 1 ندير 2 سور 2 باش تبان ليكم هي موان 3 سور 8 اكس بلوس 5 دمي. وهادي هي ليكواسيون دو لا طونجونت اي لانتربريتاسيون جيوميتريك. متفقين؟ نخلي لكم دوك الاسئله اللي بقاو دو 2 جوسكا 7 وغادي نمروا ليكزيرسيس نيميرو 2. نمروا ليكزيرسيس نيميرو 2. هنا فين غنشوفوا لا ديريفابيليتي ا دروات اي لا ديريفابيليتي ا غوش. سوا لا فونكسيون f définie par f de x 2x carré moins 3x moins 1 lorsque x inférieur strictement à 1 et f de x égale à x moins 3 sur 2x moins 1 lorsque x supérieur strictement à 1 et l'image de 1 par la fonction f c'est moins 2. On va dire la fonction diana. La première question, étudier la dérivabilité de f à droite de 1 et donner une interprétation géométrique du résultat. نفس السؤال اللي عندي 1 اللي هو كاين في 2 مي كاين à gauche. يلا كيفاش غادي نجاوبوا على لا كيسيون 1. يعني ملي كتسمع هاد لا كيسيون ديال étudier la dérivabilité مي دابا عندي à droite يعني شنو خصني ندير لا ليميت quand x tend vers 1 plus لأنني خدام à droite. واش متفقين؟ f de x moins f de 1 sur x moins 1 مزيان. la limite quand x tend vers 1 plus هنايا كيف كتلاحظوا معايا الاف دو 1 ما تحسبها هنا ما تحسبها هنا. الاف دو 1 هما عاطينها لك اللي هي موان 2. واش متفقين؟ هنا مزيان. الاف دو اكس عندي هنا جوج ديال لي فونكسيون اف دو اكس فين نخدم واش بهادي ولا بهادي. غادي نخدم بهادي علاش؟ لانني عندي ا دغوات دو 1 يعني ملي كتكون اكس سوبيريور ستريكتومون ا 1 هادي اللي كتعطينا ا دغوات مي هادي كتعطينا ا غوش. واش متفقين؟ هادي ا دغوات مي هادي ا غوش. يعني نجي نغومبلاسي شنو نكتب x moins 3 sur 2x moins 1
moins le f de 1 combien? Le f de 1 c'est moins 2. هاي le f de 1 اللي هي moins 2 sur x moins 1. يعني حتى لهنا كلشي مزيان. غادي نزيدو لا تعطينا لا ليميت quand x tend vers 1 plus غادي ندير لو دينوميناتور كومان اللي هو 2x moins 1 وتكون الفوق شحال هي x moins 3 moins مع الموان c'est plus 2 facteur de 2x moins 1 sur x moins 1. La limite quand x tend vers 1 plus بنفس الطريقة اللي درنا بها l'exercice numéro 1. هنا غادي نديفلوبي تعطينا x moins 3 plus 2 fois 2 اللي هي 4x 4x moins 2 combien la limite quand x tend vers 1 plus يلا نحسبو هادي شحال تعطينا هي x plus 4x هي 5x 5x moins 5 5x moins 5 بالإمكان نفاكتوريزي ب5 وتكون هي x moins 1 لداخل. واش متفقين؟ يعني شنو ندير 5x moins 5 باش نختصر الكتابة اللي تعطينا 5 فاكتور دو x moins 1 sur x moins 1 فاكتور دو 2x moins 1. simplifié بالx moins 1 شحال تبقى la limite quand x tend vers 1 plus 5 sur 2x moins 1. دابا غادي نغومبلاسي بال1 اللي تعطينا 2 fois 1 c'est 2 2 moins 1 c'est 1 donc 5 sur 1 c'est 5 وهذه هي f بريم droite de 1 لأنني خدام à droite de 1. يعني une fois لقيت في الأخير un nombre réel شنو نقول f est dérivable à droite de 1. واش متفقين؟ يعني لقيت دابا f est dérivable à droite de 1 alors c de f admet une demi-tangente حيت قلت لكم ملي تكون خدام في ادغوات او بيان اغوش ما تيكونش عندي اون طونجونت مي اون دومي طونجونت اون دومي طونجونت اون فين في البوان 1 والاف دو 1 صافي في البوان 1 اي اف دو 1 d'équation y égale f prime droite de 1 facteur x moins 1 plus f de 1. شنو هي f prime droite de 1 اللي هي 5 facteur x moins 1 plus f de 1. ال f de 1 راه معطية اللي هي moins 2. نديفلوبي شحال تعطينا هي 5x 5 fois moins 1 c'est moins 5 moins 5 moins 2 c'est moins 7. ودي l'interprétation géométrique. On va la question numéro 2. Étudier la dérivabilité de f à gauche en 1 et donner une interprétation géométrique du résultat. يعني نجيو نحسبو la limite. يعني une fois تسمى étudier la dérivabilité c'est-à-dire تخدم بلا relation. La limite quand x tend vers 1 عندنا à gauche c'est-à-dire moins f de x moins f de 1 sur x moins 1. La limite quand x tend vers 1 moins قلنا باش نخدموش من f de x نخدم بالأولانية لأن هنا فين عندي x inférieur strictement à 1 يعني à gauche 2x carré moins 3x moins 1 ل f de 1 راه كاينة ل f de 1 اللي هي moins 2 sur x moins 1. نكملو الحساب ديالنا la limite quand x tend vers 1 moins 2x carré moins 3x moins 1 plus 2 لأن moins c'est 2 moins 1 plus 2 c'est plus 1 sur x moins 1. نغومبلاسي ونشوفو شنو نلقاو اللي هي 1 تعطينا هنايا 2 plus 1 c'est 3 et 3 moins 3 c'est 0
sur 0 forme indéterminée يعني خصني نفكر نخدم يا اما بلا ديفيزيون اكلوديان ولا ندير دلتا ونلقى شنو هو لا فاكتوريزاسيون 2x carré moins 3x plus 1 sur x moins 1 هنا ندير 2x تكون moins 2x carré وهنا plus 2x اللي تعطينا 0 moins x plus 1 هنا ندير moins 1 اللي تعطينا x moins 1 سي 0 يعني لا فاكتوريزاسيون شنو تكون x moins 1 facteur de 2x moins 1 sur x moins 1 نسامبليفي بالx moins 1 وتبقى la limite quand x tend vers 1 moins 2x moins 1 غادي نغومبلاسي بال 1 2 fois 1 c'est 2 2 moins 1 c'est 1 d'où f est dérivable à gauche en 1 d'abord لقيت la fonction f est dérivable à gauche en 1 alors c de f admet une demi-tangente عقل على هذه demi-tangente en شمن point خدام فيها le point 1 est f de 1 d'équation y égale f' gauche de 1 facteur de x moins 1 plus f de 1 فين هي f' gauche هذه راه f' gauche فين هي f' gauche راهي هي هاد الريزولتا اللي لقيتها هنا متفقين لقينا بان f' gauche اللي هي شحال هي 1 facteur de x moins 1 f de 1 اللي هي moins 2 ها هي شحال تعطينا هي x moins 1 moins 2 اللي هي moins 3 وهذه هي l'équation de demi-tangente. في la question numéro 3 قال لك étudier la dérivabilité de f au point 1 في la première question لقينا f' droite de 1 اللي هي 5 et في la deuxième question f' gauche de 1 لقيناها اللي هي 1 هنا شنو كنلاحظوا بلي f' droite de 1 différent de f' gauche de 1 شنو نكتب puisque f' gauche de 1 différent de f' droite de 1 alors la fonction f n'est pas dérivable en 1 واش متفقين واخا لقيتها dérivable à gauche ولقيتها dérivable à droite mais le nombre dérivé بما انه ما كيتساواش هذا كيعني بان لا فونكسيون f n'est pas dérivable en 1 نتمنى تكونوا فهمتوا لي دو زيكزيرسيس قلت لكم في ليكزيرسيس نيميرو 1 خليت لكم دي كيسيون دو 2 à 7 دابا نخلي لكم ان اكزيرسيس لا تخدموا فيه بحال هذا التمرين هذا يعني ا droite et à gauche خصكم بالضروره تجاوبوا عليه ميمكنش ما تجاوبوش عليه الا فهمتوا هادشي مزيان متفقين ها هو نخليه لكم هذا هو ليكزيرسيس اللي غادي تحاولوا تجاوبوا عليه نتوما الا كان شي سؤال ولا شي اقتراح خليو لي في الكومونتير تحت حتى نتلاقاو في فيديو قادم باش نكملوا الفقرات ديال الدرس تهلاو في راسكم مع السلامه.